السلام عليكم خوتي، اينما كنتم وحيث وجدتم. اليوم رانا مع شبيبة من برج بوعريريج، نسقسوهم الوضع تاعهم والحالة تاعهم هنا في الجزائر. السلام عليكم. Bon، السلام عليكم. انا هكذا la jeunesse راك تشوف، عندنا parking، حاكمين parking كيما راك تشوف. شوفوا لهم parking، هذو جماعة اصحابي زواوله كيما راهم. الله يبارك، ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا étudiant vétérinaire. الله يبارك. Je suis un étudiant في l'école nationale supérieure vétérinaire. Normalement راني troisième année، وراك تشوف في حالتنا malgré انا des étudiants، بصح يخصونا صوالح، يخصونا. انا حاكمين parking نصطاتو منه مصيريفات راك تعرف العقلية. يعطوكم شي يعني اعانات في الخدمة كي تخدموا هكذا ولا يعاونوكم ولا كش ما تسمى كل واحد طاق على طاق على منطق؟ دركا ما كان والو، pour l'instant كيما حنا نقولوا ما زلت انا en train d'études، فهمتني، ما زلت مع قرايتي et tout. Malgré tout واش راه تحل؟ راح تحل un délégué médical. La plupart كيما حنا نقولوا البرومو تاعنا رانا في واحد 45 étudiants وكل برايجيه من ال centre-ville. كي نحلوا هنايا chacun يخدم délégué médical، والله ما كان والو، فهمتني، يعني الرزق على ربي et tout، mais الواحد راه ي naviguer وهذا ما كان. مشاكل كبيرة للشباب يعاني منها هنا. ما كانش، الحمد لله. لا يعني plupart مثلا الشباب يعاني من مشاكل. كاينين زواوله اللي ما عندهمش وكاينين لاباس بهم. هنايا ما في البرج presque كامل كيف كيف، فهمت، la plupart عندهم و la plupart ما عندهمش. واحد l'essentiel. حالة كاع الجزائريين هكذا، الجزائريين كاع هكذا تقريبا، كاع الجزائريين. Presque كيف كيف. صحيت خويا، ربي يوفقك ان شاء الله. امين. واش راه هذا ثاني étudiant. واش خويا؟ انا ما عنديش، انا نهضر على كل اسبوعين ما نضلوش نهضروا هكذا كيف. هكذا. هذه هي يا خويا، نهضروا باش نهضروا، ما كاينش منها باش نهضروا، تسمى من نهضروا باش ما نديروا والو. صح. هي يا خويا. ربي يوفقك خويا ان شاء الله. شبيبة. هذا واش قلنا؟ شنو هذا؟ واش مجاي في الجزائر؟ الحامي. حميز يا مساعدة الانجليز. في الانجليز، تكون في الانجليز؟ مساعدة الانجليز. على بالي. قلت لك مساعدة الانجليز. واش حكينا تاع الجزائر؟ واش راك تشوف هنايا برج، واش عجبك في البرج؟ برج بلادي. والحميز واش؟ ولايتي، والحميز هو ساكن ثم. تخدم ثم. ثم. واش راك تشوف البرج؟ راك تشوف البرج واش يعني الحالة المليحه اللي تعجبك في البرج؟ البرج انا تعجبني. فاه تعجبك؟ تعجبني في كلش. العقلية؟ في العقليه، في العباد، في الهنا، من كلش. راكم مقصرين كون في الجزائر، باش مقصر هكذا بالك. هما في الجزائر ما يسمى مقصر، كون عندهم في حوايج واحدة اخرى. يا اخوي ربي يوفقكم ان شاء الله وصح عيدكم ان شاء الله. الله فيك، صح عيدك. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.